عليكم ومرحبا بكم فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو اللي غنوجدوا فيه تحليه ديال الحامض لعشاق الحامض وواحد لا مورين كتجي سهله ناجحه. يلا نشوفوا المقادير. غادي نحتاجوا 3 ديال الصفار ديال البيض، 50 غرام ديال الزبده، 3 المعالق ديال السكر سنيده وعلى حساب ذوقكم، معلقه كبيره ديال النشا او مايزينا وجوج حامضات. نبداو اول حاجه نقشروا لو زيت ديال الحامض اللي غادي نحتاجوه في التحليه واللي غادي ينفعنا في حوايج اخرين، مثلا في شي كيك غادي نوجدوه ولا في شي عصير كيجي زوين ورائع بالنسبه لعشاق الحامض. هكذا كيفاش كيولي الحامض ديالنا بعد ما حكيناه غادي نقطعوه دابا على جوج وغادي نعصروه. جوج حبات ديال الحامض عطاوني كاس لا ربع ديال عصير الحامض. في كاسرونه وعلى البارد غادي نديرو سنيده مع مايزينا وعصير الحامض و3 صفار ديال البيض وراس معلقه ديال لو زيت ديال الحامض اللي حكينا في الاول باش نعززوا المذاق ديال الحامض في هاد التحليه ولا لو ديسير ديالنا. كنحركوا كلشي حتى ينسجم قبل ما نحطوه على البوطه على نار مهيله ومع التحريك المستمر حتى تجمع لينا الخليط. كنضيفوا عليه 50 غرام ديال الزبده او 2 معالق كبار. كنحركوا مزيان حتى كذوب الزبده وكيولي لينا الخليط على شكل كريم. ولا ميرينغ غادي نحتاجو 3 دبيات ديال البيض اللي خدمنا بالصفار ديالو في لا كريم و50 غرام ديال سكر سنيده. غادي نطلعوا البيض ديال البيض بالباتور كيف يبيض لينا الخليط. غادي نبداو نضيفوا سكر سنيده على دفعات. وهذا هو القوام ديال لا ميرينغ. كنخدموها حتى كتبيض وتولي على شكل ناج. هذا هو لو بسكوي اللي غنخدم به لوتوس. المذاق ديالو زوين في التحليات. تقدروا نتوما تخدموا باي بسكوي كيعجبكم. غادي نهرمشوا لو بسكوي ديالنا على هذا الشكل. غادي ناخذ دي فيرين وغادي نديرو طبقه ديال لو بسكوي ديالنا وطبقه من لا كريم او سيترون. بعد ما كنقادو طبقه ديال لا كريم او سيترون غادي نضيفو معلقه د لا ميرينغ في كل كاس وغادي نحاولوا اننا نحرقوا الطبقه الفوقانيه بشاليمو او بريكي لما توفراتش. كتجي في المنظر زوينه وفي المذاق رائعه كيف قالوا لنا زمان العين كتاكل قبل من الفم. وهكذا غادي نخدموا على هذه التحليه. هذا هو الشكل النهائي ديال التحليه ديالنا اللي كنقدموها بارده كتجي غزاله بزاف. كنتمنى انكم تجربوها. الا مازال ما مشتركينش في القناه اشتركوا وديروا جيم. نلقاكم انا في فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.